يحتفل العالم في 16 أكتوبر من كل عام باليوم العالمي للتغذية، وذلك من أجل تعميق الوعي بمعاناة الجياع وناقص الغذاء في العالم. والجزائر على غرار دول العالم احتفلت بهذا اليوم يوم 18 أكتوبر 2021 من خلال شعار هذه السنة: أفعالنا هي مستقبلنا، إنتاج أفضل، تغذية أفضل، بيئة أفضل، وحياة أفضل، والذي يهدف إلى التحسيس بضرورة دعم التحول إلى نظم زراعية وغذائية أكثر كفاءة واستدامة وأكثر صمودا في وجه الجوائح والأزمات والتغيرات المناخية. وبهذه المناسبة أشرف وزير الفلاحة والتنمية الريفية السيد عبد الحميد حمداني على مراسم الاحتفال بهذا اليوم من قاعة دار الجزائر بقصر المعارض، من خلال كلمته التي ألقاها مؤكدا على المكاسب التي حققتها الجزائر في مجال الارتقاء بالأمن الغذائي لتصبح من الدول الأولى إفريقيا حسب تصنيف برنامج الأغذية العالمي، موضحا أن قطاعه يسعى إلى تعميق هذه المكاسب من خلال اعتماده لورقة طريق القطاع لفترة 2020-2024 ترمي إلى تلبية الاحتياجات الوطنية وخلق الثروة وتحسين الإنتاج والإنتاجية بغية تحقيق الأمن الغذائي للبلاد. كما يسعى برنامج القطاع إلى تشجيع الاستثمار بالجنوب الكبير، لا سيما فيما يتعلق بمحاصيل السلجم والذرة. ومن هذا المنطلق يبقى من الواضح بأن الفلاحة وبالنظر لدورها الفعال في تحقيق الأمن الغذائي تحتل مكانة بارزة في سياسات التنمية الاقتصادية والاجتماعية لكل من البلدان المتقدمة وتلك النامية. إن بلادنا ولكونها عضو في المنظمة الدولية من خلال السياسات الفلاحية والريفية التي تنتجها حرصا أيضا على تحقيق أهداف التنمية المستدامة للأمم المتحدة لعام 2030، لا سيما فيما يتعلق بتجسيد الهدف الثاني المتمثل في القضاء على الجوع. سيدات الفضليات والسادة الأفاضل، إن الأمن الغذائي ببلادنا يعد خيارا استراتيجيا بالغ الأهمية، وذلك لما يوفره من ضمانات للاستقرار الاقتصادي والاجتماعي، وإحدى المقومات الأساسية لسيادتنا الوطنية. واعتبارا لذلك باشر قطاعنا في نطاق برنامج السيد رئيس الجمهورية وفي سياق مخطط عمل الحكومة في تنفيذ ورقة الطريق لفترة 2020-2024 نرمي من خلالها وبدرجة أولى إلى تلبية الاحتياجات الوطنية من خلال العرض الفلاحي ورفع المساهمة في النمو وتنويع المنتجات وتقليص وارداتنا وتوفير منافذ للأسواق الدولية عبر تعزيز الصادرات. وعليه فإن أهم المحاور التي بنيت عليها سياستنا نترجمها المساعي الرامية إلى تنمية الإنتاج الزراعي من خلال توسيع المساحات المروية وزيادة الإنتاج والإنتاجية وترشيد استخدام الأراضي واستحداث التنمية في مختلف ربوع الوطن من خلال دعم الاستثمار والحفاظ على الثروة الغابية وتنميتها والعمل على دمج المعرفة والرقمنة في مختلف برامج التنمية. وقد تمثلت البرامج والمشاريع المقامة وذات الأولوية في تشجيع الاستثمار الفلاحي بالمناطق الجنوبية، خاصة فيما يتعلق بالمحاصيل الزيتية والعلفية والسكرية، وتجسيد برامج هامة لإنتاج السلجم الزيتي والذرة، ووضع خطة مبتكرة لرفع إنتاج القمح الصلب من خلال المناطق المؤهلة لزراعته وتعزيز القدرات اللوجستية وتنمية المنتجات الزراعية الغذائية من أجل الضبط الأمثل للإنتاج الفلاحي. من جهتها ممثلة
وكالة منظمة الأمم المتحدة للأغذية والزراعة الفاو بالجزائر أكدت على ضرورة وضع نظام غذائي مستدام يهدف إلى القضاء على الجوع وعدم ترك أي فرد بدون غذاء في العالم. Nous avons besoin de systèmes agroalimentaires durables qui soient capables de nourrir bientôt 10 milliards de personnes d'ici 2050. Le secrétaire général des Nations Unies, Antonio Guterres, a convoqué cette année le tout premier sommet sur le système alimentaire pour créer un consensus autour de nouvelles actions audacieuses visant à transformer la façon avec laquelle le monde produit et consomme les aliments, dans le but de reprendre le chemin vers la réalisation des objectifs de développement durable. Il a rappelé que la manière dont nous produisons, consommons et gaspillons les aliments a des conséquences dévastatrices pour notre planète, et pour nous, et pour les générations futures. En plus de même nos ressources naturelles, notre climat et notre environnement naturel sous pression comme jamais auparavant dans l'histoire. Nos comportements alimentaires nous coûtent des milliers de milliards de dollars par an. Mais nous sommes en pouvoir de changer les choses. C'est pour ça que nous sommes là aujourd'hui. Et c'est pour ça que M. Thieu Dongue, directeur général de la FAO, estime que notre capacité à agir dans l'intérêt commun et pour un plus grand impact collectif n'a jamais été aussi importante. Agir pour l'avenir. C'est donc le slogan de la Journée mondiale de l'alimentation 2021. Le nouveau cadre stratégique de la FAO donne des objectifs très clairs qui sont l'amélioration de la production, l'amélioration de la nutrition, l'amélioration de l'environnement et l'amélioration de conditions de vie pour tous, avec l'objectif de ne laisser personne au bord de la route et de responsabiliser les jeunes. C'est les gens qui vont vivre dans ce monde et c'est les gens qui sont responsables de ce futur, de cet avenir d'aujourd'hui. وجرت فعالية الاحتفال باليوم العالمي للتغذية بحضور عدد من الوزراء، حيث أكدت وزيرة البيئة السيدة سامية موالفي على شرف هذه التظاهرة بالجهود التي بذلتها الجزائر في التنمية البيئية والاقتصادية، إضافة إلى تركيز الجهود لتحقيق أهداف التنمية المستدامة وتعزيز الأمن الغذائي. لقد أدى اعتماد السياسات الاقتصادية الغير المتوازنة إلى تفاقم مشكلة التلوث البيئي وتدهور وضعية الأمن الغذائي. وللحد من هذه الظاهرة بذلت الجزائر في إطار رؤيتها الطموحة لتحقيق تنمية وطنية والتزامها بتحقيق أعلى درجات الجودة في مجالات التنمية الاقتصادية الاجتماعية وكذلك البيئية. الكثير من الجهود الهامة لتحقيق أهداف التنمية المستدامة، لا سيما الهدف 12 أو الهدف رقم 12 الذي يرمي إلى ضمان أنماط استهلاك وإنتاج مستدامة. من جهته وزير الصيد البحري والمنتجات الصيدية السيد هشام سفيان سوالشي ركز على أهمية قطاعه في تعزيز الأمن الغذائي من خلال العمل على رفع الإنتاج والمحافظة على الثروات البحرية لضمان استدامتها. يكتسي قطاع الصيد البحري والمنتجات الصيدية أهمية جد استراتيجية في المساهمة في تعزيز الأمن الغذائي الوطني، نظرا لما يزخر به من قدرات معتبرة طبيعية وبشرية تمكنه من لعب دور فعال في هذا المجال، من خلال لا سيما تحقيق الهدف الطموح الذي رصده مخطط عمل الحكومة لهذا القطاع، والمتمثل في رفع الإنتاج الصيدي إلى 166 ألف طن في آفاق 2024، مما سوف يسمح بتوفير منتجات ذات جودة ونوعية هائلة للمستهلك الجزائري. ويعمل قطاعنا حاليا على تنفيذ مختلف العمليات التي تساهم في تحقيق هذا الهدف الطموح، من خلال المحافظة على الثروات البحرية وحمايتها ومكافحة كل أشكال الصيد العشوائي والصيد الغير المشروع والغير المنظم وغير المصرح به، بما يضمن ديمومة هذه الثروات للأجيال المستقبلية من جهة،
والعمل من جهة أخرى على تنفيذ برنامج واسع للتنمية تربية المائيات البحرية في المناطق الجنوب والهضاب العليا قصد توفير منتجات إضافية تتمثل ب50,000 طن من الأسماك في آفاق 2024. أما بالنسبة لوزير الصناعة السيد أحمد صقدار، أوضح أن ملف الأمن الغذائي يعتبر من الأولويات الاستراتيجية التي يعول عليها برنامج عمل الحكومة بالنظر إلى الإمكانيات الكبيرة للبلاد. يعتبر ملف الأمن الغذائي من الأولويات الاستراتيجية التي يعول عليها برنامج عمل الحكومة بالنظر إلى الإمكانيات الاقتصادية الكبيرة للبلاد، إضافة إلى التحول نحو الاهتمام بالزراعة والصناعات الغذائية في إطار الخروج من هيمنة المحروقات على الصادرات. كما يعتبر قطاع الصناعات الغذائية عنصراً داعماً ومحفزاً لتطوير القطاع الزراعي وركناً أساسياً في تحقيق الأمن الغذائي المستدام والاستقرار الاقتصادي وبالتالي الزيادة في الصادرات. وأكد وزير التعليم العالي والبحث العلمي السيد عبد الباقي بن زيان أن قطاعه يعمل على مرافقة القطاعات المعنية بالأمن الغذائي، وأنه سيتم فتح مدارس لتكوين اليد العاملة في القطاع الفلاحي. هو بالإضافة لعديد النقاط التكوين التي تضمن تكوينا نوعيا في مجال الفلاحة والري والصناعة الغذائية، فقد قرر السيد رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون تعزيز التكوين في هذا المجال بفتح مدارس فلاحية عليا تعني بالتكوين في الفلاحة الصحراوية بجنوبنا الكبير، وستكون هذه المدارس هيكلا علميا مرافقا للصناعات الغذائية قادرة على فتح آفاق جديدة لتطوير الفلاحة المستدامة في هذه المناطق التي تتمتع بإمكانيات طبيعية هائلة، موارد المياه والتربة، مصادر الطاقة المتجددة والقدرات البشرية، ويساهم التأطير العلمي والتقني في ضمان تطويرها ومساهمتها في خلق ديناميكية اقتصاديات هذه المناطق من خلال تكوين إطارات ذات كفاءات أكيدة ولها دراية بخصوصيات المناطق الصحراوية وتلبية احتياجات المواطنين من المواد الغذائية والمساهمة في تحقيق التنمية المستدامة. وأوضح وزير الانتقال الطاقوي والطاقات المتجددة بن عدو زيان بالمناسبة أن قطاعه يمكن أن يساهم في الأمن الغذائي والتنمية المستدامة من خلال حلول مبتكرة لا سيما في مجال الزراعة والري. تستهلك الفلاحة في العالم نحو 30% من الطاقة، وفي الجزائر حوالي 5% سنة 2019. لذلك من المهم بشكل خاص تحسين كفاءة الطاقة والطاقات المتجددة في هذا القطاع من أجل تقليل انبعاثات غاز الاحتباس الحراري والاعتماد على الوقود الأحفوري وخلق الثروة. من جهة أخرى يمكن أن تساعد الحلول الفعالة في الفلاحة على الحفاظ على جودة التربة وتحسينها، مثل تناوب المحاصيل التي يمكن أن يحسن خصوبة التربة ويؤدي إلى انخفاض الطلب على الأسمدة المصنعة المستهلكة للطاقة، وكذلك تقليل مدخلات الطاقة المباشرة على غرار تخفيض استهلاك وقود الديزل. كما يشكل الري مجالا آخر لا يقل أهمية يمكن فيه تحسين الإنتاجية وكفاءة الطاقة في استبدال مضخات الديزل بمضخات شمسية أو هجينة باستخدام الطاقة الكهروضوئية وطاقة الرياح، يسمح بتقليل الاعتماد على الوقود بشكل كبير والتكاليف المرتبطة به، وهو حال منشآتنا الموجودة في السهوب الجزائرية وفي الهضاب وفي الجنوب. وعلى شرف هذه المناسبة سلمت شهادات الاستحقاق الممنوحة من قبل منظمة الفاو لمجموعة من إطارات القطاع، منهم من فارق الحياة جراء جائحة كوفيد. كما تم تكريم فلاحين ومربين الذين ساهموا في تحقيق الأمن الغذائي خلال فترة الوباء. وعلى هامش فعاليات هذا اليوم نظم معرض بمقر الغرفة الوطنية للفلاحة بمشاركة منتجون وشركات اقتصادية ومعاهد وطنية وكذا جمعيات، يحوي مختلف المنتجات الموطنية وكذا المنتجات الصيدية، حيث طاف الوزير بأجنحة المعرض وأكد على ضرورة مواصلة العمل وبذل الجهد للارتقاء بالقطاع الفلاحي وتحقيق التنمية.
C'est l'objectif de 2022. وديروه إن شاء الله parce que vous avez les capacités, vous avez gagné la première manche. Personne ne répond, c'est un moment que ce pays produirait ça. Hein? Pas de fichelouche. Il faut y aller. Mais en tous les cas, moi j'y crois. J'en fais mon cheval de bataille pour ça. En même temps, c'est important qui va être réalisé à Djidjel. Oui. Pour la trituration. Ah oui. وهذا العام mon ambition d'y aller sur des superficies d'essai sur le soja et le tournesol. Vous avez engagé. Soja, tournesol. L'année prochaine, تعمموا soja ou tournesol. 2024-2025 إن شاء الله 30% على قنص نهار. C'est 2 milliards de dollars. وعليه فإن إنتاج الأغذية وإتاحتها بشكل مستدام ومناسب يتعين المشاركة في تحويل النظم الزراعية والغذائية من خلال الانتقال من أنماط الاستهلاك القديمة إلى أنماط غذائية تعزز جميع الأبعاد الخاصة بصحة